الخير عليكم ومرحبا بكم sur la chaîne YouTube La Belle Assiette des Z. راني معكم اليوم باش نديرو un dessert à la fraise très facile sur 3 couches. Une couche de biscuit هذا كيما راكم تشوفوا فيه. Après il y a 2 couches واحد اخرين de crème et c'est des crèmes aromatisées, واحد à la fraise ou l'akhor. On va voir يعني au fur et à mesure qu'on va avancer في la recette نشوفوا. انا en première راح نبداو la première couche كيما راكم تشوفوا. عندي هنايا بسكوي او بور كنت رحيتو يعني une quantité هاوليك لو باكي ديالي. راني درت un peu plus de la moitié. عندي هنايا l'emporte-pièce ديالي sous forme de cœur. مي وشنو القلب هدايا صغير يعني ماكسيموم هكذايا كاين 20 سنتيمتر. تقدروا تكثروا لا كونتيتي ولا تصغروا سولون المول ديالكم. عندي هنا شويه زبده كنت ذوبتها، تقدروا ديروا بالزبده كيما تقدروا طموه بشويه عسل يعني هكذا كيجي بلوس سكري يعني كثر. انا جو بريفير بالزبده باش ما يجيش حلو بزاف. كيما تقدروا ديروا بالنسلي لي سكري هذاك لي كونسونطري سكري ولا فوالا. انا راح نطمو. عندي هنا براتيكمون واحد 70 غرام تاع زبده كنت ذوبتها. نزيد هكذا، ما راحش نزيدها كامل، راح نخلي شويه باسكو راه شد روحو لو بسكوي ديالي. هذه هي لا بروميير كوش. سي ان ديسير يعني très facile sans cuisson. Voilà, très rapide, بالخف يوجد. Voilà, avec des ingrédients très simples. راح نحط لو بسكوي ديالي لداخل وكيما ما نفين يعني on a fait des desserts dans le genre. راح je viens هكذايا ونعبص لو بسكوي ديالي باش يشد روحو. عبص بيان، je tasse bien avec la main هكذا. ونسي سورتو هنا في لي كوتي يعني باش ما يجيش كوتي طالع كوتي هابط، يجي كامل لو ميم نيفو. راح نكمل هنا جو تاس لو بسكوي ونحطو في الكونجيلاتور يشد روحو يعني باش يبس. اون اتوندون نوجدو لا دوزيام كوش. نجيو لا دوزيام كوش لهنا. واش عندي هنايا لا بودر دو شانتيي. عندي هنايا نص كاس. انا الكاس ديالي ان بو بلوس على نص كاس يعني هاوليك. وراح نكيل به الحليب en tout ça fait 150 مليلتر à peu près تاع الحليب. هذا الكاس مالفا نخدم به يعني 150 مليلتر تاع الحليب يكون بارد ولا ميم كونتيتي تاع لا شانتيي. واش راح ندير هنا؟ ما حاش ندير السكر باسكو ديجا لا شانتيي هي بداتها حلوه. راح نطلعهم بالباتور فوالا حتى تجيني اون موس عاليه بيان خفيفه. هنا كيما راكم تشوفوا راني طلعتها اون شانتيي. واش نجي نزيد لها ياغورت. عندي هدايا كيوي فريز ونبدا ندخلو هكذا يعني ديليكاتمون. ça va donner plus de goût la crème ديالي et en même temps يعني تخففها شويه. ça donne un côté crémeux la chantilly ديالي. فوالا هكذا. نروح نجيب لو كور هذاك باش نزيد لا دوزيام كوش. فوالا حاول هنا ملي جبدتو باش نزيد. هذه هي لا دوزيام كوش. فوالا راح نخلي شويه باش بالك نزين بها من بعد. فوالا هاني نديرها نيفو يعني ميم نيفو بارتو. فوالا ندنيكم هكذا يعني ندور باش تقدروا تشوفوا مليح. نحطها لو ميم نيفو
ونعاود نرجعها للفريجيدير باش تعاود تشد روحها. نحكم افون نمسح كاع هنايا بلو بابيي باش كي نزيد لا تروازيام كوش تجيني دي كوش نت. فوالا نحطو ونجوزو نوجدو لا تروازيام كوش. نجيو دوك نديرو لا تروازيام كوش اي لا ديرنيير. واش عندي هنايا؟ عندي نص كاس تاع شانتيي، نزيدلو نص كاس باغي تحليب يكون بارد. دونك عندي هنا ليكيفالون تاع 150 مليلتر تاع الحليب، نطلعهم اون شانتيي كيف. هنا راني طلعتها اون شانتيي كيما راكم تشوفوا فيها. واش عندي هنا عندي كاس تاع فراز كنت غسلتها وقطعتها. راح نزيد لها مغرف كبيره تاع سكر، مغرف ولا زوج يعني سلون لو غو. انا ندير وحده تكفيني. وراح نعصر عليها شويه تاع القارص يعني ليكيفالون تاع 2 كويير ا سوب. وراح نميكسيهم كامل بلو بغا ميكسور. الكولي ديالي راه واجد، راح نزيد منه شويه مي راح نخلي كومام شويه نسحقو من بعد. فوالا وراح نزيد نكمل ندخلو بالباتر. راني جبت لو ديسير ديالي وراح نزيد لا بارتي روز من الفوق. فوالا نقدروا يعني مام نديرو دي مورسو دو فريز مع لا كريم ديالي. راح نيباربيي je l'étale plutôt partout. voilà وراح نعاود نرجعو الفريجيدير. هاوليك لو ديسير ديالي هنا ابخي ما حطيتو يعني في الفريجيدير. نجي نديموليه. دونك نحكم ان كوتو هكذا ونجوزو تو نحبط يعني من لتحت باش يتنحى ليه بيان. ونجي نفدو يعني ديليكاتمون. فوالا نطم. فوالا هاوليك نجي بيان سور نسقمو بيان سور لي كوتي. فوالا انا راح نكمل نزينو بشويه هذاك لو كولي د فريز اللي قعد لي ونعاود نوليكم ان شاء الله. فوالا هاوليك لو ديسير ديالي راه واجد كيما راكم تشوفوا فيه. هام لي 3 كوش اللي كاين تاع لو بسكوي تاع لا شانتيي بلانش وهذه اون ديرني روز. يعني peut-être par rapport à l'éclairage ما راهوش يبان bien le jeu de couleur mais يعني راهو روز. واللي يحب pour plus de rose يقدر يزيد شويه colorant alimentaire. voilà c'était le dessert ديالنا تاع اليوم. un gâteau à la mousse aux fraises. ان شاء الله يعجبكم وان شاء الله تسيوه. et à bientôt ان شاء الله pour une autre recette. يعطيكم الصحه.